بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وفقها في الدين يا رب العالمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا أمورنا واشرح لنا صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، يقول المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه آمين: والشيخ وهو من جاوز 40. طبعا نحن نتكلم الآن، تكلمنا عن الكفارة في الدرس الماضي، كفارة من أفطر في رمضان جماعا. نعم، اليوم نتكلم عن الشيخ والمريض، طبعا والعجوز معه أيضا، الشيخ والشيخة المسنان، والمريض الذي لا يرجى برؤه، ومن وجد، والمسافر أيضا، ومن وجد في الصيام مشقة إذا أفطروا ماذا عليهم. هذا هو درسنا اليوم. يتكلم عن الشيخ، عن الحامل، عن المرضع، عن صاحب المشقة في الصيام، وهذه مسائل تلزمنا نسأل عنها كثيرا. يقول لك: شيخي أنا شعرت بمشقة في الصيام، فما الحكم؟ سوف يأتي معنا إن شاء الله. قال: والشيخ وهو من جاوز 40. هذا من الناحية اللغوية، اصطلاح اللغويين. هناك من قالوا أكثر أو أقل حسب. والشيخ وهو من جاوز 40، والعجوز وهي المرأة المسنة، يطلق على المرأة العجوز وعلى المسن الشيخ. وسمي العالم شيخا لأن أفعاله متزنة كاتزان الشيخ الكبير. ربما يكون العالم في سن يعني صغير، 20 سنة 25 سنة، يقال له شيخ فلان. سمي العالم بالشيخ لأنه اتزنت أفعاله وأصبح يعني محترما في تصرفاته، يعني عليه سيما السكينة والوقار، لأنه اكتسب هذا العلم الذي علمه الأدب وكيف تكون الحياة. ولكن حقيقة تسمية الشيخ هي لمن؟ هي للرجل الذي تجاوز 40 سنة. قال: والمريض الذي لا يرجى برؤه. يعني ما هو أي مريض؟ هناك عندنا المريض ينقسم إلى قسمين: مريض مرض مؤقت، أسبوع ضاع طيب، وهناك مريض لا يرجى برؤه يعني شفاؤه، وهو المريض مرض مزمن، أو نقول عنه زمن. الزمن أي المريض مرض دائم. قال: الذي لا يرجى برؤه إن عجز كل منهم. ليش قال كل منهم ما قال كل منهما؟ يعني اعتبر العجوز والشيخ والمريض ثلاثة جمع. كل منهم إن عجزوا عن الصوم بأن كان يلحقه به مشقة شديدة. لاحظت شلون؟ يلحق يعني ما أي كبير في السن بقول لك أنا بدي أفطر، ربما يكون عمره 60 70 80 سنة يستطيع الصيام، ولكن إذا كان هذا الشيخ يلحقه مشقة شديدة يفطر. طبعا يفطر ويطعم فدية إن كان لا يستطيع أن يصوم مدى عمره. هذا الشيخ بده يكون إيش؟ حقيقة لا يستطيع أن يصوم لا في الشتاء ولا في الصيف ولا في الخريف ولا في الربيع. هذا هنا معنى يفطر ويطعم إن كان حرا، يعني العبد ليس عليه كفارة.
إن كان حرا عن كل يوم مدا، يعني عن كل يوم نصف كيلو من غالب قوت البلد. معناتها شهر رمضان 30 يوم بيطلع عليه 15 كيلو من غالب قوت البلد. لقوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. هذه الآية سألني عنها البارحة أحد زملائنا من طلاب الجامعة، قال: أستاذ الجامعة أورد لنا شبهة، وهذه الشبهة هي آية قرآنية. طبعا هذا المدرس كأنه لا يعتقد بالقرآن. قال: أنتم تقولون أنه لا يجوز أن يفطر أو يدفع الكفارة إلا المريض، والقرآن ماذا يقول؟ وعلى الذين يطيقونه. قالوا له: يا أستاذ، اللام مقدرة، اللام يعني لا يطيقونه. لم يقتنع. قال: لماذا مقدرة؟ يعني ألم يجدر برب هذا الإله أن يجعل قبل يطيقون لا يقدرون؟ طبعا هو لا يؤمن بهذا الكلام. هذا الجواب صحيح، وإن كان هناك أقوى من هذا الجواب. يعني تقدير لا قبل يطيقون، أي وعلى الذين لا يطيقونه فدية طعام مسكين. أنا بتقديري أقول: من قال لا مقدرة كما هو هنا كأنه لم يفهم معنى كلمة يطيقون. أطاق الشيء أي تحمله بشدة. أطاق الشيء، أطاق الإنسان الصوم. نحن بنقول إيش حسب فهمنا؟ إنه أطاق استطاع أن يصوم. لا، استطاع أن يصومه بشدة. إذا استطاع أن يصومه بشدة، وديننا هو دين اليسر، فربنا تبارك وتعالى يعني عفى من يصوم وهو يشعر بشدة، يشعر بمشقة، يعني يصوم بمشقة. هذا إيش بنقول عنه؟ وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. جواب آخر: هذه الآية أول ما نزلت كان الصحابة رضي الله تعالى عنهم الذي لا يريد أن يصوم يدفع فدية ولا يصوم وهو سليم ليس مريضا. أي في بداية نزول الآية القرآنية. ثم نزل قوله تعالى: فمن شهد منكم الشهر فليصمه، فنسخ حكم هذه الآية، فبقيت فقط على المريض ويعني من هو على شاكلته. ولكن أنا أقول الأقوى إنه وعلى الذين يطيقونه أي يتحملونه بمشقة، والإسلام هو دين اليسر، ولم يرد منا أن نشعر بالمشقة، فعفى كل من يشعر بمشقة. المريض المسن يستطيع أن يصوم، ولكن يصوم بمشقة. ربما مع استمرار الصيام يفقد عضوا إذا كان في عنده مرض، أو يفقد حياته كلها. لذلك ربنا تبارك وتعالى قال له: أنت تطيق هذا الصيام أي تشعر بمشقة، فعليك أن تفطر وأن تدفع الفدية عن كل يوم مدا، وهكذا. قال لقوله تعالى: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. فإن كلمة لا مقدرة أي لا يطيقونه، ولكن أنا بدي إياكم ما تنسوا معناها الأساسي. يطيق، أطاق الشيء. أنتوا ارجعوا إلى اللغة العربية إلى المعاجم، بكتب لك أنه أطاق الشيء أي تحمله بمشقة. لذلك ربنا تبارك وتعالى لم يأتي باللام. أو أن المراد يطيقونه حال الشباب ثم يعجزون عنه بعد الكبر. هذا بعيد والله أعلم، يعني لا يقبله أي إنسان. تنبيه: قضية إطلاق المصنف أنه لا فرق في وجوب الفدية بين الغني والفقير. المصنف إيش قال؟ قال الفدية على كل من أفطر، الفدية على كل من أفطر من الشيخ الهرم
أو العجوز أو المريض. طيب، هل هو حدد إذا كان فقير ولا غني؟ عدم التحديد هذا إيش بنسميه؟ إطلاق. أطلق لم يحدد. فقضية إطلاق المصنف، لو نفتح الباب شوي، إذا حدا شعر بالبرد يبعد عن الباب شوي لأنه صار حر. نعم. مسكر هذاك؟ نعم. قال: قضية إطلاق المصنف أنه لا فرق في وجوب الفدية بين الغني والفقير، وفائدته أي فائدة الوجوب على الفقير. يعني هو حسب المنطق، حسب ما يفهمه العقل، أنه الفقير إذا لم يستطع أن يصوم ولا يوجد عنده مال يدفع به كفارة إفطار رمضان، هذا لماذا؟ هذا ينبغي أن يعفى عن هذه الفطرة أو هذه الفدية. عبقول هون المصنف: وفائدة استقرارها أي الفطرة في ذمة الفقير، وهو الأصح على ما يقتضيه كلام الروضة وأصلها وجرى عليه ابن المقري. إذن الإطلاق، ماذا فهمنا من إطلاق المصنف؟ إنه الفدية تجب على الغني والفقير، أما الغني فيدفع، وأما الفقير فتستقر في ذمته ما دام عاجزا. إيمت ما حسن يدفع هالكفارة بيدفع، يعني وقت استطاعته المالية. ثم وقول المجموع، حطوا على قول مبتدأ إنه هلا بده يجيك خبره بعد سطر تاني. وقول المجموع يعني كتاب المجموع، هو لم يذكر المؤلف، لأنه المجموع له أكثر من مؤلف، ربما الإمام النووي وربما غيره. ينبغي أن يكون الأصح هنا عكسه، عكس الاستقرار في الذمة. يعني إنه طبعا هذا ضعيف. في المجموع عم بيقول إنه ينبغي أن يكون الأصح هنا عكسه، لأنه عاجز من، لأنه الفقير عاجز عنه حال التكليف بالفدية. طبعا هذا الكلام إيش حكمه؟ مردود، هذا الخبر. وقول المجموع مردود. ماذا قال؟ بأن حق الله تعالى المالي إذا عجز عنه العبد وقت الوجوب يثبت في ذمته، وهل الفدية في حق من ذكر إلى آخره. نعم. بأن حق الله تعالى حق الله عز وجل المالي. نحن في الدرس الماضي بينا لكم الحق كم نوع؟ في عندنا حق مالي وحق بدني. حق المالي الزكاة، البدني الصيام الصلاة. الحق المالي إذا أنت كنت عاجز عن دفعه يا أحمد يستقر في ذمتك، أليس كذلك؟ ولكن بشرط أن يكون هذا الحق لا بسبب منك. مثل إيش؟ مثل الإفطار في رمضان، سواء بشقه الأول الذي ذكرناه في الدرس الماضي، أو بسبب المرض، أو بسبب الحمل، أو بسبب مثلا السفر، وهكذا. أما إذا كان الحق المالي لا بسبب منك كزكاة الفطرة وأنت عاجز عن أدائها، من مجرد مرور وقت زكاة الفطر سقطت عنك إلى الأبد. نعم. وهذه الفدية في حق من ذكر. قلنا الفدية، فدية رمضان كم فدية رمضان؟ لو هلا حدا سألكم انتوا اللي عم تحضروا درس الفقه، كم هي فدية رمضان؟ مد، نصف كيلو من غالب قوت البلد. إن شئت تقول لي نصف كيلو بر، أو نصف كيلو رز، أو نصف كيلو تمر. اللي العجوز الختيار اللي ما بيحسن بيصوم، قلبه ضعيف، ممكن الدكتور قال له إذا بتصوم بتموت، أو اللي معه سكر، أو اللي معه مرض كلاوي، بقول له الدكتور بقول لك أنت بدك دائما تشرب ماء، أو اللي معه رمل لا يستطيع أن يصوم، هذا نقول له أفطر، هذا معه مرض دائم، بنقول له افطار
وطالع عن كل يوم إيش قد نصف كيلو من القمح أو من الرز أو من باقي الأقوات التي مرت معنا في باب الزكاة. مفهوم الحكم هذا؟ طيب هذه إيش مسميها؟ فدية. قال وهل الفدية في حق من ذكر؟ مين من ذكر؟ الشيخ والنعم. بدل عن الصوم أم واجبة ابتداء؟ هذه المسألة فيها رأيين. هل هي بدل عن الصوم؟ يعني كان الصوم واجبا لم تكن الفدية واجبة، عندما ترك الصوم عوض عنه بالفدية. قال أم أن الفدية بالأصل هي واجبة عليه، يعني هذا المريض وهذا الشيخ ليس مطالبا بالصيام؟ هذا السؤال. قال وجهان في أصل الروضة أصحهما في المجموع الثاني. إيش الثاني؟ الفدية واجب ابتداء على المريض، هو ليس مطالب بالصيام لأنه لا يستطيع. نعم. وخرج بالحر، عم يقول لك إذا كان حرا، مو هيك؟ يطعم إن كان حرا. طيب إذا ما كان حر الرقيق، قال فلا فدية عليه إذا أفطر لكبر أو مرض ومات رقيقا. يعني الحر الختيار العجوز الكبير المريض الحر العبد إذا أفطر بسبب المرض نقول له لا، يعني لأن هو يعني لا يملك. دائما العبد لا يطالب بدفع لا زكاة ولا دفع مال لأنه هو لا يملك. نعم. والحامل، الآن حكم الحامل، وهذا الحكم نحتاج إليه جميعا. والحامل ولو من زنا، يعني ولو من زنا، الحامل إذا كان، لاحظ على الدين الإسلامي، يعني إذا كان خافت على ما في بطنها يحق لها أن تفطر أو خافت على نفسها الهلاك. والمرضع ولو مستأجرة، في عندك المرضع إما أن تكون أم الولد هي نفسها أو نستأجر مرضعة أو متبرعة بدون أجر، في عندك مرضعة بترضع بدون أجرة. إذا خافتا من حصول ضرر بالصوم كالضرر الحاصل للمريض، يعني خافتا على أنفسهما ولو مع الولد أفطرتا، أي وجب عليهما الإفطار ووجب عليهما القضاء بلا فدية كالمريض. دائما خذوا قاعدة، الحامل أو المرضع إذا خافت على نفسها ربنا رخص لها ألا تدفع الفدية، لأنه طبعا خافت على نفسها بالهلاك أو من المرض الشديد، وقال تعالى ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. أما إذا ما خافت على نفسها، هي جسمها قوي ولكن الطبيب قال للجنين يعني بحاجة لغذاء، صحيح أنت ما عم تشعري بالجوع ولكن صيامك هذا يعني يتسبب بجوع الجنين، ويعني ينقص غذاؤه كثيرا، ربما يعني يصبح عنده مرض دائم بعد الولادة. فهنا الطبيب قال لها لا تصومي وكلي الطعام الفلاني والطعام الفلاني حتى، أو خذي هذه الفيتامينات المتنوعة لكي يستفيد هذا الجنين. في هذه الحالة خوفها على جنينها تفطر وتدفع الفدية. ليش؟ لأنه اشترك في هذا الإفطار اثنان، هي والجنين. قال فإن قيل وجب عليهما القضاء بلا فدية كالمريض، فإن قيل إذا خافتا على أنفسهما مع ولديهما، يعني الحامل والمرضع، فهو طبعا المرضع كذلك الرضيع إذا كان خافت على، في عندك بعض النساء هي ترضع إذا صامت ينقطع الحليب، طيب هذا الطفل مين بده يطعميه، مين بده يرضعه، فتأكل من أجل الطفل، هنا تفطر وتدفع كفارة عن كل يوم مدا من الطعام. فإن قيل إذا خافتا على أنفسهما مع ولديهما فهو فطر ارتفق به شخصان، فكان ينبغي الفدية قياسا على ما سيأتي،
أجيب بأن الآية وهي قوله تعالى ومن كان مريضا إلى آخرها وردت في عدم الفدية فيما إذا أفطرتا خوفا على أنفسهما، فلا فرق بين أن يكون الخوف مع غيرهما أم لا. إذا نحن نحفظ أن المرأة المرضع والحامل إذا خافت كل واحدة منهما على نفسها تفطر ولا فدية. وإن خافتا منه، الضمير يعود على إيش منه؟ نعم، خافتا منه أي من الصيام. نعم. وإن خافتا منه على أولادهما فقط، لاحظوا وضع لك كلمة فقط، يعني هي الأم ما في عليها خوف، بأن تخاف الحامل على إسقاطه أو المرضع بأن يقل اللبن فيهلك الولد، أفطرتا أيضا ووجب عليهما القضاء للإفطار والكفارة، وإن كانتا مسافرتين أو مريضتين. يعني عادة السفر هو إيش؟ مبيح للإفطار، ولو كانت مسافرة أو مريضة، ولكن خوفها على جنينها أو خوفها على رضيعها يعني شرع لها الإسلام، بل أوجب عليها أن تدفع كفارة لهذا الفطر، لما روى أبو داود والبيهقي بإسناد عن ابن عباس رضي الله عنهما في قوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية أنه نسخ حكمه إلا في حقهما حينئذ. يعني هذا الكلام تكلمناه إنه الصحابة كلهم الله يرضى عنهم في بداية الأمر كانوا يعني يصومون، يدفعون الفدية ولا يصومون، وإفطارهم يكون ربما من غير مرض، فالحكم باقي في حق مين؟ حق الحامل والمرضع. والقول بنسخه قول أكثر العلماء، وقال بعضهم إنه محكم غير منسوخ بتأويله بما مر في الاحتجاج به. تنبيه: يلحق بالمرضع في إيجاب الفدية مع القضاء من أفطر لإنقاذ آدمي معصوم أو حيوان محترم مشرف على هلاك بغرق أو غيره، فيجب عليه الفطر إذا لم يمكنه تخليصه إلا بفطره. فمن المسألة إنسان ربما أشرف على الغرق، أو داهمته النار وطوقته من جميع الجهات، أنت تريد أن تنجي إنسان من حفرة وقع فيها، أو من ماء سقط فيه، أو من نار تحلقت حوله، أشرف على الموت، على الهلاك، وأنت بسبب إنقاذه أو لا تستطيع أن تنقذه إلا أن تفطر، لأنه الإنقاذ يحتاج إلى جهد، إلى قوة، أو بسبب إنقاذه تعرضت إلى مشقة شديدة، فيحق لك أن تفطر وأن تدفع الفدية. لماذا؟ لأن الفائدة كانت لك ولشخص آخر الذي أنقذته. قال فهو فطر ارتفق به شخصان، أي انتفع. ما معنى ارتفق؟ أي انتفع. وهو حصول الفطر للمضطر، من المضطر؟ المنقذ، والخلاص لغيره. فلو أفطر لتخليص مال بلا فدية، فلا فدية. إذا بدك تخلص المال وأفطرت ما في عليك فدية، لأنك أنت أفطرت من أجل شخص واحد. المشقة أنت، المال ليس شخصا، المال ليس نفسا. فلو أفطر يعني المنقذ المخلص لتخليص مال، سواء كان هذا المال يعني تجارة، بضاعة، نعم، فلا فدية، لأنه لم يرتفق به إلا شخص واحد، ولا يجب الفطر لأجله. الفطر لا يجب، يعني المال لو راح ما واجب علي أن أنقذ المال الله بيعوض المال، ولكن الإنسان واجب علي إذا كان
قلت له للناس أنا لا أستطيع أن أنقذه إلا حتى أفطر. يقول لي الشرع أفطر والإفطار واجب عليك لإنقاذ هذه الروح. قال ولا يجب الفطر لأجله. لأجل مين يعني؟ لأجل المال. بل هو جائز بخلاف الحيوان المحترم فإنه يرتفق بالفطر شخصان وإن نظر بعضهم في البهيمة. يعني في بعض العلماء قال البهيمة لا نعتبرها مثل المال، البعض الآخر قال لا، إذا أيضا هي روح استفاد هذا الحيوان وانتفع بهذا الفطر، لأنهم نزلوا الحيوان المحترم. يعني قلنا نحن الحيوان المحترم مر معنا مو هيك؟ هو الذي لا يؤذي. نعم. في وجوب الدفع عنه بمنزلة الآدمي المعصوم. بمنزلة الآدمي المعصوم. إذن القول المعتمد الذي يفطر من أجل إنقاذ حيوان يفطر ويدفع، والذي ينقذ المال ويفطر لا، والذي ينقذ الإنسان يدفع الفدية أيضا. ولا يلحق بالحامل والمرضع في لزوم الفدية مع القضاء المتعدي فاعل. يعني المتعدي أو مبتدأ مؤخر هو معناه فاعل. يعني المتعدي بفطر رمضان بغير جماع بل يلزمه القضاء فقط. إنسان أفطر عمدا، طبعا هو آثم وجسمه قوي بيستطيع يصوم، خطر على باله إبليس وسوس له، نفسه يعني تحركت عليه فراح شرب مي في نهار رمضان. طبعا هذا يحتاج إلى توبة واستغفار، وإن لم يتب لا يقبل صومه وإن صام الدهر كله. نعم. فهل هذا يدفع فدية؟ الفدية فقط للمريض ومن ذكر: المريض، العجوز، الشيخ، المرضع، الحامل. ومن أخر قضاء رمضان مع إمكانه إمكان إيش؟ إمكان القضاء. ومن أخر قضاء رمضان مع إمكانه، الضمير يعود إلى القضاء، طبعا القضاء هو الصوم. نعم. حتى دخل رمضان آخر لزمه مع القضاء لكل يوم مد. محمد عليه قضاء من رمضان 2019، فطر، سواء فطر يعني متعمدا أو بسبب المرض، وجب عليه القضاء ولا ما وجب عليه القضاء عند التمكن؟ طيب هو أخر القضاء حتى دخل رمضان عام 2020، دخل رمضان وعليه قضاء أيام. بعد انتهاء رمضان 2020 بنقول له عليك القضاء وأن تدفع عن كل يوم مد طعام. هذه كفارة إيش مسميها؟ كفارة تأخير. هلا في كتير أشخاص بقول لك والله أنا بذكر من 10 سنين علي صيام 10 أيام. بنقول له بدك تطالع عن كل يوم 10 أمداد، عن كل سنة مد. يعني 10 أيام ب10 100 مد، يعني 100 نصف كيلو. شو قد بيساووا؟ يعني بيساووا 50 كيلو. نعم. لأن 6 من الصحابة رضي الله عنهم قالوا بذلك ولا مخالف لهم. ماذا قالوا؟ قالوا بكفارة التأخير، ويأثم بهذا التأخير. يعني اللي عليه رمضان يتدارك، لا تأجل عمل اليوم إلى الغد. عليك كفارات ادفع، عليك زكاة ادفع. يعني مو والله أنا ماسك 5 صلوات عبصلي الأوقات الخمسة، والله الحمد لله أنا مصلي أوقاتي وما بضيع ولا وقت. طيب عليك أنت كفارة رمضان، أنت عليك زكاة، أنت عليك صيام قضاء، مش مع الصوم. يلا بأجل، بضل بيسوف حتى إيش؟ يعني ربما يموت هذا الإنسان وعليه هذا الواجب، فيأثم بالتأخير. قال في المجموع: ويلزمه المد بدخول رمضان، يعني رمضان اللي بعده. أما من لم يمكنه القضاء لاستمرار عذره، هذا ما في عليه كفارة، لسه هو مريض، اجى رمضان اللي بعده ولسه هو غير قادر على ايش؟ الصيام. هذا بنقول له ادفع كفارة؟ لا تدفع كفارة.
حتى دخل رمضان فلا فدية عليه بهذا التأخير. مفهوم المسألة؟ فائدة: وجوب الفدية هنا للتأخير، وفدية الشيخ الهرم ونحوه لأصل الصوم، وفدية المرضع والحامل لتفويت فضيلة الوقت. أبي بين لك هون المصنف إنه ما هي فائدة وجوب الفدية التي هي فدية التأخير. بقول لك الشيخ الهرم ونحوه لأصل الصوم، يعني الشيخ الهرم بالنسبة له الوقت خلص انتهى، ما ضل في عنده رمضان غير رمضان كله واحد، لأن العجز دائم. مفهوم؟ لذلك الفدية إيش نسميها؟ فدية بدل الصوم. أما بالنسبة للمرضع، المرضع قادرة على أن تصوم، والحامل قادرة على أن تصوم، ولكن لخوفها على جنينها أو على رضيعها أو على نفسها، ولكن هذا الخوف مؤقت، هذا الخوف مؤقت. فالفدية التي وجبت على الحامل والمرضع ليس بدل الصوم، بدليل أن القضاء واجب عليها، مو هيك؟ أما المريض لا يجب عليه القضاء. قالوا لتفويت فضيلة الوقت، يعني وقت رمضان. يعني بدي أسألك سؤال: القاضي الذي يقضي صيام رمضان كالذي صامه في وقته، يبقى الوقت له فضيلة. هذا اختصاص من الله تبارك وتعالى. ويتكرر المد، هون صلحوه كتبيه وبتكرير خطأ، ويتكرر المد إذا لم يخرجه بتكرر السنين، لأن الحقوق المالية لا تتداخل. مفهوم الكلام؟ ولو أخر قضاء رمضان مع إمكانه حتى دخل رمضان آخر فمات، أخرج من تركته على الجديد، يعني على القول الجديد السابق، لكل يوم مدان. سكر الباب. لكل يوم مدان. أخرج من تركته على الجديد السابق لكل يوم مدان، مد لفوات الصوم ومد للتأخير. القول الجديد بيقول لك اللي عليه قضاء رمضان وأمكن القضاء وما قضى حتى وافته المنية وحان أجله، مات، يخرج عن كل يوم إيش هو؟ مدين. مد بيقول لك مد لفوات الصوم ومد لإيش؟ للتأخير. وعلى القديم وهو صوم الولي، نحن قلنا القول الجديد قال ما في صيام، والقول القديم قال يعني الصيام يقبل النيابة، بدليل قالت يا رسول الله إن أمي ماتت ولم تصم، قال فصومي عن أمك. هذا الدليل للقول القديم. قال وعلى القديم وهو صوم الولي إذا صام حصل تدارك أصل الصوم ووجبت فدية التأخير. يعني نحن إذا كنا أخذنا بالقول القديم، الوارث أو القريب أو المتبرع الأجنبي أي إنسان أراد أن يصوم عن هذا الذي مات وعليه قضاء رمضان، القول الجديد إيش بيقول؟ ندفعش قد مدين. أما القول القديم بيقول طالما نحن يصح الصيام عنه، منصوم عنه هذا اليوم بدل ما ندفع عنه مد، وندفع عنه مدا واحدا لكل يوم من أيام رمضان. نعم. قال وهو صوم الولي إذا صام حصل تدارك أصل الصوم ووجبت فدية التأخير. والكفارة أن يخرج عن كل يوم مد، وهو كما سبق. كفارة إيش؟ كفارة الفطر في رمضان. رطل وثلث بالعراقي. ما في داعي نشرح المقادير، لأنه المقادير نحن قلنا بالنصف كيلو، هذا مقدار الآن نحن نفهمه. أي البغدادي. وبالكيل نصف قدح بالمصري. ومصرف الفدية الفقراء والمساكين. بصير نعطي فطرة رمضان للعاملين عليها، لابن السبيل، في سبيل الله، من الأصناف الثمانية
لا ندفع فطرة رمضان إلا إلى صنفين اللي هن الفقراء والمساكين. طبعا الآية وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. طيب إيش علاقة الفقير؟ الفقير ما ورد في النص. أيوة، الفقير أسوأ حال فشمله هذا الحكم، لأنه المسكين حاله أفضل. نعم. قال ومصرف الفدية أي فدية رمضان، مصرف مبتدأ، الفدية مضاف إليه، الفقراء خبر، والمساكين معطوف خبر ثاني معطوف على الخبر الأول. إذا نصرف الفدية للفقراء والمساكين فقط، حط لي تحت فقط خط حتى ما تنسى، دون بقية الأصناف الثمانية المارة في قسم الصدقات، لقوله تعالى وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، والفقير أسوأ حالا منه، فإذا جاز صرفها إلى المسكين فالفقير أولى، ولا يجب الجمع بينهما. يعني ما شرط أنت تعطي للفقير وللمسكين، في فقير عطيته من فدية رمضان، في مسكين عطيته، كافي. لا ينبغي أن يعني ما هو واجب أنه نشرك بين الفقير والمسكين. وله الضمير يعود إلى الإنسان المفطر. نعم. وله صرف أمداد، صلح الكلمة، الصرف خطأ. وله صرف أمداد من الفدية إلى شخص واحد، يعني هو عليه قضاء 10 أيام منذ 5 سنوات، كل يوم كم مد؟ 5 أمداد، 10 أيام 50 مد، أعطى هال50 مد لشخص واحد يجوز، أعطاها لفقير ومسكين جائز، أعطاها ل3 مساكين أو مسكينين وفقير ما في مشكلة، لأن كل يوم عبادة مستقلة، فالأمداد بمنزلة الكفارات، بخلاف المد الواحد. المد الواحد هل يجزأ؟ ما منجزئه. إذا عليك أنت صيام يوم واحد مع التأخير كفارة، هذا المد يعطى لشخص واحد، لا يعطى لشخصين. إيه هو نصف كيلو، كما تقسم لي إياه نصين ما بضل له قيمة، مو هيك؟ نعم. قال بخلاف المد الواحد لا يجوز صرفه إلى شخصين، لأن كل مد فدية تامة، وقد أوجب الله تعالى صرف الفدية إلى الواحد فلا ينقص عنها. نقطة، انتهت العبارة. ولا يلزم منه امتناع صرف فديتين إلى شخص واحد، كما لا يمتنع أن يأخذ الواحد من زكوات متعددة. يعني المعنى نفسه عم بيأكد لك عليه، بقول لك ولا يلزم منه امتناع صرف فديتين إلى شخص واحد. ولا يلزم منه امتناع صرف فديتين، يعني نعم، يعني يجوز أن تدفع فديتين إلى شخص واحد، كما لا يمتنع أن يأخذ الواحد من زكوات متعددة، يعني فديات متعددة. وجنس الفدية الآن يبحث عن الفدية، ما هو جنسها؟ جنس الفطرة نفسه. يعني إيش هي الفطرة؟ أخذناها مرت معنا، البر، الشعير، البقوليات كلها، ايش؟ لا مو البقوليات كلها، هذيك في الزكوات، التمر، الرز، ايه نعم، نعم، غالب قوت البلد. قال وجنس الفدية جنس الفطرة ونوعها وصفتها، وقد سبق بيان ذلك في زكاة الفطر، لا حاجة للإعادة. ويعتبر في المد الذي توجبه، يعني الكفارة هنا، وفي الكفارات أيضا فاضلا عن قوته كزكاة الفطر. يعني أنت عليك قضاء وجبت عليك الكفارة وما عندك، أنت في عندك مال في يوم العيد مثلا، بده يطالع زكاة الفطرة في يوم العيد أو في غير يوم العيد، في عندك فضلة مال، قال ما في عندي، لسه ما واجب عليك الكفارة، متعلقة بذمتك، لأنه دائما نفقة العيال ونفقة نفسك مقدمة وهي أولى.
قاله القفال في فتاويه: وكذا عما يحتاج إليه من مسكن وخادم. عليه أجرة بيت، أنا علي كفارة رمضان، ولكن بالمقابل رأس الشهر صاحب البيت بده مني أجار البيت. إذا دفعت أجار البيت ما ضل في عندي شيء، بنقول له أجار البيت مقدم، ونفقة الخادم خادمك أيضا مقدمة على فدية رمضان. ثم قال: تنبيه: تعجيل فدية التأخير قبل دخول رمضان، هذا ما سنعرفه إن شاء الله في الدرس القادم. اللهم لا علم إلا ما علمتنا، فأنت تجعل الحزن سهلا، سهل لنا أمورنا يا رب، واشرح لنا صدورنا. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الفاتحة.